بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين التشيرات؟ غاية الحمد لله اللي راكم بخير. تشيرات، قبل ما نبدو الوصفة تاعنا ان شاء الله، هودوا تحت كتبوا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في ميزان حسناتنا وحسناتكم إن شاء الله بإذن الله. ضيفة شو تقولي لهم؟ سلام تشيرات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ راكم غاية الحمد لله اللي راكم بخير. حنا تاني الحمد لله رانا بخير. تشيرات، يسال عليكم الخير. مرحبا بتشيرات كاع اللي دخلوا عندنا، كي القناة تاع الحلويات، كي القناة تاع الخيم. مرحبا بكم كيما نقول لك، ومتشرفين بكم وبناسكم وبغاشيكم وبولاياتكم ان شاء الله. تجيبوا الولاية وتجيبوا الغاشي تاعكم وتدخلوا القناة واه. بندخلوا ال tendance. واه، ان شاء الله بربي. ان شاء الله بإذن الله. واه، وكل الرزق هو ربي سبحانه. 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 تشيرات، اليوم بندير معكم دولما السردينه. اليوم ال prix تاعها خويا جاب لنا رطل ب 30000، صافي 60000 الكيلو. 60000. ايوا، نقاتها الحلويات ولا الخيمة. دروك شاني مقطعه بطاطا دويرات، وكيما شفتوا الطاجين تشيرت غابيت البصل، وكي غابيت البصل رفدت هبزه، كيما نقول كمشه، نقولوا هبزه كمشه، وحصرتها من هذاك الماء تاع البصل ودرتها في الطبسي من على جهة بندير فيها الدرة. صح، درك تشوفوها. ديريها في داخل السردين. السردين. هاي هنا شريني مغابيه طوماطيش، مغابيه زوج حبات طوماطيش، مغابيه زوج حبات بصل، وكسموها وسنين تاع ثوم. تاني راني مغابيه في الطبسي من هيها. ايوا، درت الزيت عن كل حبه تاع البطاطا كي طاحت لي من غادي لك زوج قرون سفينده. ايوا، ونخليهم ينقلاو. هنايا les épices درت تشيرات، درت ملح، راكم تشوفوا معايا. ملح صاي. واه، هادو الملح، فلفله حمراء حلوة وحاره، ايوا، كركم والاخر راس الحانوت. ايوا. والحرور اكيد. والحرور، ايوا، ها وين جا الحرور. ايه، الكمون اللي نخلوه الاخر. ايوا، الكمون مع التالي. ايوا، وراني نقلي هنايا تشيرات البصل والطوماطيش، خليتهم يقلاو غاية بزاف كيما نقول لك. ايوا، نقص. الجواز. جواز. جواز الصيفي بامتياز. واه، هنايا كل ما نديرش ديك الدولمه صاي يولي جواز تاع بكري. واه. كيما نقول لك نديرو بصل وطوماطيش وصاي. ايوا، درت غير ال courgette انايا تشيرت، ما درت لا زرو ديال وال courgette. شحال تجي شابه في الدولمه تشيرات، سيواتو. تجي علام. ايوا، ندير المرقه تاعي هنايا في كي نخدم السردين الدولمه تاعي في غرضي. ايوا، وحده من صحاباتنا قالت لنا بصحتكم، بصح المرقه على ما تخليهاش نضرب في البرانيه، على ما تخليهاش تعقد بزاف. انا راح نقولها لها. رديت لها قلت لها باللي وحنا نبغوها كلها. قالت لنا المهم انتم كي تبغوها كما بصحتكم. سلمك حبيبتي. سلم، وشكرا للتعليقات. التعليق ولا كيما نقولوا السؤال. نقول لك كاين اللي يعقد يخليها ناشفة، مانيش فاهمه قصدها من العقد. معناها العقد بسم الله تحس بس مش ثقيلة، ماشي نشوه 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 بزاف. انا فهمتها كيما كان. وانا حاجة عاقده كيف تجيني كاين اللي يقول لك خليها حتى تنشف، انا ما نبغيش هذاك اللي يديروها في اللحم الحلو في الاخر، انا ما نبغيهاش كيما هكا. وكاين اللي يقول لك لا، خلي فيها المرقه، بصح كي تبدي المرقه تحسي بها ثقيلة. انا هذيك نبغيها. والجواز هذاك تاع بكري اللي شي خطرات نقول لك ديريه لنا بلا دجاج بلا كانت ديرو الله يرحمها، نقول لك خليها هكاك خفيف، يجيها واحد البنه رائع، فن رائع تشيرت. ايوا. كلها واه، كلها مصيرو كلها. وصحيتي كيما نقول لك انا كلي راهي قبالي، انا كي تكتبوا التعليق شغل راكم قدامي. وعجبتني من قالت لي على حسب ما تبغوا. ايوا. شي خطرات يقول لك كل ما يعجبك والبس ما يعجب الناس. كيما هكا. شي خطرات هذا ماهوش مقولة كيما نقولوا كاع صحيحه في كل مجال، وما كانش شي خطرات اللبسه ماشي اي حاجة تلبسيها، معناها تحترمي المقابل. المقابل. وشي خطرات ثاني حاجة ممكن تكوني في مجتمع يلبسوا حاجة انت ما تقبليهاش ما تسبورتيهاش، معناها ماشي ما تلبسيها، معناها لكل قاعدة كي نقولوا له استثناء. ولا كما تعلمنا في القراية تاعنا من البداية للنهاية ان لكل قاعدة استثناء علميا. ولا شاذة، حاله شاذة. حاله شاذة. هاي شيرات هنايا في البصل كيما في السردينه كيما شتو البصل هذاك راني عصرته بالماء وسنين الثوم، درت الملح، درت الحرور، درت راس الحانوت، درت فلفله حمراء حلوة وحاره، ودرت الكمون. ايوا الكمون ما درتوش انايا في المرقه. وجيت remarquيتو بلي هذه خاطر ما درتش الطوماطيش، بغيت نبدل. واه، طوماطيش. طوماطيش تاع ال côté ما درتهاش. ايوا ورفدت الفرينة ودرتها في كان اللي يديروا الروز. كاين اللي يديروا الرز. كان يديروا la chapelure تاني. اه، وكاين اللي يدير التشيشه تاع الزرع. انا شفت كاين اللي يديروا التشيشه تاع الزرع ولا تاع المرمز. اه صح. انا شفتهم، ما درتهاش تشيرت. وكما قالت لك la chapelure ماهيش واجدتنا، ما درناش. وحنا الاغلب في الحقيقة نديروا فرينه. نديروا فرينه حنايا تشيرت. كيما المعقوده. ايوا المعقوده ما تدوش فرينه داخله. خليني يفهموا. كاين صحاب اما الكبارات هم يعرفوا صحاباتنا نعلي تشيرات صغارات ممكن تدخل اول مرة القناة. واش خطرات الواحد يدي باش يخرج من اللسان. وانا راني نقول كيما هكا نحسب كاع الناس يفهموني. حقيقة خطرات واحد ماشي كاع اللي تخرجيها من فمك يفهموها الناس. اي تشيرات شفت درت الفرينة في الوسط، من بعد غمتها، كورتها وغمتها في الفرينة وقصتها درتها في المرقه. هنايا كي عرفت بلي ça y est باغي نطفي عليها تشيرات، درت الكمون والقرن الحار راني دايرته سابق. ايوا راني خلطت انا ونطفي عليها ودركوا تشوفوا في صحن التقديم. الفرينة هنا تعتبر كولا. اي. ايوا شيرات هذه هي. كاين اللي يكبرها، كاين اللي يديرها صغيره. انا من نهار اللي تعلمت نديرها كبيره، شفت ما ديرها كبيرة درتها كبيره، قعدت اختي ديرها، انا علمتها. تشيرات بعض التشيرات يقولوا لي كيف تخليها هي دير دايما الملح وانت ديري الاخر، بدلوا مها. ça y est والفنا كيما هكا. والفنا كيما هكا. تشيرات شهيد خواتاتي في الجنه. نعرف بلي كاع الحوت مادة مفيدة للجسم، وعلى الاقل يقول لك علميا مرة في السنه، بصح هذا هو المقدور. هذا المسموح والمتاح كما يقول لك. شهيد خواتاتي في الجنة بصحتكم، الله يجعل البركة لينا وليكم في ماكلتكم. اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بصحتكم تشيرات، تبقاو على خير.